بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا بكم. النهاردة معانا وصفة جميلة. هنعمل اللحمة بالفاصوليا الخضراء، طبق كامل، ومعاه رز بشعرية. تابعونا لآخر الفيديو علشان تعرفي هنعمل الوصفة الجميلة دي ازاي. معانا اللحمة، معانا هنا فاصوليا خضراء أنا غسلتها كويس. معايا بصل متقطع، معايا الطماطم وقرنين فلفل رومي، هنضربهم مع بعض في الخلاط. بنزل بالبصلة معلقة سمنة بلدي، وبشوح البصل مع السمنة لحد البصل ما يسخن معايا كده مع السمنة. هبتدي انزل باللحمة علشان اشوح اللحمة مع البصل كده كله مع بعض. وبقلب اللحمة مع البصلة وبشوحهم كلهم مع بعض. هنقلب كده اللحمة علشان نشوحها تشويحة حلوة لحد ما البصل يدبل معايا واللحمة تتشوح. الطبق والوصفة اللي معانا دي وصفة جميلة، بالذات في الجو اللي احنا فيه ده. بعد ما اللحمة بتتشوح مع البصلة، بنزل بعصير الطماطم اللي انا ضربتهم في الخلاط مع قرنين الفلفل الاحمر، وبقلب وبسيب الكلام ده يتسبك مع بعض. بضيف ورق لوري، بضيف معلقة ملح، او بضيف الملح على حسب الكمية اللي انت عاملاها، حبة بسيطة من الفلفل الاسمر، وبقلب كله مع بعض. بسيب الكلام ده يتسبك. بنقطع الفاصوليا. معايا هنا الفاصوليا مغسولة ومتنضفة. انا بشيل طرف الفاصوليا من الناحيتين بمقص او بسكينة. ببتدي اقطعها التقطيعة اللي انت حباها. انا بقطعها بالشكل ده. ممكن تستخدمي السكينة، بتشيلي طرف الفاصوليا من الناحيتين، وعلى بلانشة بتقطعيها التقطيعة اللي انت حباها، كبيرة او صغيرة. الاسهل ليكي بتستخدميه. هنا اللحمة قربت تستوي معانا او استوت حوالي 80%. بضيف الفاصوليا وال20% التانية بيكملوا سواهم مع بعض. بسيب الكلام الجميل ده يستوي مع بعضه او يتسبك مع بعضه. وهنعمل حبة رز بشعرية، هنقولها على عين تانية علشان نعمل رز بشعرية. معايا هنا سمنة على زيت. انا بحب اعمل الرز بسمنة وزيت. بنزل بالشعرية علشان نحمرها، وبقلب في الشعرية علشان كلها تاخد لون واحد. وبقلب في الشعرية لحد ما تاخد لون ذهبي جميل. هنا الفاصوليا بتستوي معانا،
والناحية التانية هنعمل الرز. بقلب كده يمين وشمال لحد ما تاخد الشعرية لون واحد معايا. هو ده اللون اللي انا محتاجاه. هبتدي اضيف الرز. عايزة تحمريها عن كده براحتك. بضيف معلقة ملح، كيلو الرز بياخد معايا معلقة ملح. بضيف مية مغلية وبقلب كله مع بعضه. والرز يتشرب المية، بهدي النار عليه لحد ما يستوي. هنا معانا اللحمة ما شاء الله استوت مع الفاصوليا. طبق جميل. اتمنى ما تنسوش اللايك.